زلنا نتابع مشاهدينا وصول جثمان الشهيد السيد علي خامنئي وجثامين أفراد من عائلته إلى مدينة قم في إيران لتشييع الشهداء، أيضا إلقاء نظرة الوداع وتشييعهم في هذه المدينة قبل نقل الجثامين إلى العراق إلى مدينتي النجف وكربلاء كما قلنا، وبعدها ستوارى الجثامين في مدينة مشهد. إذن هذا هو المشهد مشاهدينا من مدينة قم، هو امتداد لما شهدناه في مدينة طهران خلال الساعات الماضية، وهي الحشود المليونية نفسها التي تمتد من طهران إلى قم ومن قم إلى مشهد، ومرورا كما سنتابع خلال الساعات والأيام القادمة في العراق. كذلك الأمر التشييع سيكون أيضا حاشدا جدا بحسب القائمين، كذلك الأمر وبحسب ما نرصد من إصرار عراقي حتى على تشييع السيد علي خامنئي لما له من مكانة لدى العراقيين ولدى الحاضرين من جميع أنحاء العالم لتشييع السيد الشهيد علي خامنئي وأفراد عائلته. إذن